فلافل خالو، هاي الفلافل قديمة، وهذا الرجال يعتني بالنظافة كلش، مو شلون ما كان. عندنا ستيك دجاج. ستيك دجاج. اضافه الى فلافل وبتيته. هاي الفلافل خالو، انا عندي قولون عصبي، غو ما تاذيني هاي الفلافل. ابد، ضمان الدهن باع الذهب. ها، الدهن نظيف. هات خالو. ما شاء الله، مين اجى هذا الاسم مال خالو؟ جهال اختي ما شاء الله هواي، ومشت خالو خالو بالمنطقه. كم نفر جاء اختك؟ والله ما شاء الله 13. 13، ما شاء الله. كل شيء هنا نظيف ومرتب، حتى الدهن مالته يبدله يوم بيوم. ايش قد صار لك تاكل هنا يمه؟ يعني كم سنة؟ صار لي فوق السنه. حلو، من البلديات تجي للصالحيه. اتعنى هنا. كم اكل لفة؟ واكمل واطلع. مليون عافيه. الله يعافيك. فدوى القلب. هسه والله خلينا نشوف الفلافل. فلافلنا double. فلفلتين. زلاطه. زلاطه، شلون فلفلتين؟ اربع فلفولات. عاشت ايدك. بيها سمسم وتصير شقره. شقرة اكيد. مو خضرة، هاي الاولية مالتنا. شوفوا الستيك ما شاء الله. عشان الصراحه، بما انه احنا شباب، تجي تاكل يعني الاكل طيب لو بدون مجامله؟ كلش طيب والله العظيم. احكي الصراحه. والله نحن مجبور، غير نعمة الله تخبر. ايش قد صار لك تاكل هنا؟ من انا وصغير. شنو تحب اكثر، ستيك لو الفلافل؟ بس اجي اكل ستيك. ها، اليوم تغيير شويه. ترى مال العسكريه. عاشت ايدك خالو والله. الشارع مال قناة العراقية، وانت وجاي مقابل عمارة 12، فلافل خالو.